اما عندي خبر يا خوخه. انما ايه؟ خمني بقى خمني. ايه خدت علاوه؟ ايه تاني؟ امال ايه بس؟ لقيت شقه اوسع من الشقه اللي احنا فيها؟ نعم. ودي حلاقيها فين يا ست خوخه؟ خمني كويس. ما هو ما فيش بقى غير انك هتشتري عربيه جديده. خوخه امال ايه؟ انا بقول ايه؟ بلاش تخمني خالص، انا هقولك احسن. اصل انا بقى يا ستي انا عرفت. ايه؟ جبت لي الموافقه على نقلي للمصلحه القريبه من البيت، مش كده؟ خوخه ايه؟ انا خلاص ما عنديش اخبار ولا حاجه. امال بس تعب قلبي من الصبح ليه؟ انا برضو اللي تعبت قلبك، الله يسامحك. يعني مش هتقول؟ على ايه بقى؟ دي حاجه تانية خالص. فسحه كده يوم الجمعه لحد القناطر. كمال صاحبي عازمنا كلنا انا وانت واماني علشان نقضي اليوم كله في الجنينه بتاعته هناك، وهو علشان بقى والنبي اما فكره جنان يا منعم. خليني بس اكمل كلام. طب كلم. وهو علشان كمان بقى ايه اريح اعصابي شويه. أيوة. علشان ايه؟ ايه؟ ما هو ما انا سامعاك اهو. ايوه سامعه. علشان ايه؟ عشان تروح تريح اعصابك. فهمت؟ خلاص يا سيدي فهمت. الحمد لله اللي انت فهمتي. يا سلام. يا ما انا نفسي اريح اعصابي بشكل. صحيح يا خوخة الكلام اللي قالته بنتك أماني لليلى بنتي؟ خير، قالت لها ايه؟ قالت لها إنكم رايحين القناطر يوم الجمعة. ايه خلاص يا خوخه اماني لبست هدومها؟ ايه من بدري. دي فرحانه خالص عشان فسحه النهارده يا منعم. وانت كمان مش فرحانه؟ فرحانه بس بس ايه؟ بس ايه؟ لا ابدا. ايه؟ بس انا خايفه احسن انت تزعل. ازعل؟ ازعل ليه؟ يعني مش هتزعل؟ طب بس مش هعرف الاول مش هزعل من ايه؟ هي البنت لوحدها بس. بنت مين؟ مش فاهم يا خوخ. مش قلت لك انك هتزعل؟ يا ست انا مش قادر افهم. هو ايه اللي البنت لوحدها بس؟ ايه ما يكونش قصدك ان اماني ناويه يعني؟ لا دي مش اماني. مش اماني؟ امال مين؟ ليلى. مالها ليلى؟ اماني عزمتها تروح معانا. هو حتى يوم الجمعه كمان؟ معقول ده يا خوخه؟ اماني هي السبب. وانت مالكيش دعوه مش كده برضو؟ قدامك اماني اسالها كمان. وهي فين اماني؟ جوه في اوضتها ومعاها ليلى.